السلام عليكم. سيادنا الولا قالوا الفيق بكري بالذهب مشري. ايوا فيق بكري وخرج الا ما يقمطوك الشفاره. وبالسيف اخويا ال chômage والفقر غادي كثروا الشفاره. وليتي كتخرج وانت حاضي جناب، وليتي تقول لي المغرب بلد الامن والامان، يجي الكازا ويخرج مع الفجر ويرد عليا ديك الساعة الخبار. دابا الشفار في اوروبا مثلا فاش كيهرب كيديروا في التلفازه والبلاد كلها كتقلب عليه، كيشدوه كيتعاملوا معاه معاملة حسنه، زعما داكشي ديال حقوق الانسان. حنا الشفار عندنا ما يحتاج لا تلفازه لا والو، بنادم كيتكلف به ويا ويلو عباد الله يشدوه، يولي هو كيزاوقهم يجيبوا له البوليس. شفاره المغاربة علام. القذافي الله يرحمه ما داروليش هاد الحالة. المصيبة ان في هاد البلاد وحتى الجوا مع عباد الله ما زقلوهمش. جهنم وبئس المصير. الدراري الصغار ما فهمتش منين كينزلوا عليهم شي ستونات ديال الشفرة. نقدم لكم اصغر شفار واصغر ندل في العالم. ودابا الشفاره طوروا من المشي كيعرفك واش عندك فلوس ولا ما عندكش. كتلقى الواحد هز معاه 5000 درهم في جيبو بخير، وكتلقى واحد ما عنده والو، كتلقى عنده 400 مكمشه ودير عليها حاله. الوقت خيابت، الوقت خيابت. الواحد هو اللي دار attention. ها يلا هو شفرو هذا. وكاينين الشفاره اللي فاتوا التطور اللي كنسميهم بالنصابه. كتلقى مفركاس لابس مزيان الكرافات والحالة، ولكن راه كيوجد ليك، والمشكلة كيطيحوا غير على البنات. بعض المرات كيطيحوا في شي بنات مشرملات اكثر منهم. والله حبيبه ما تصوريش قداش كنبغيك بالله. حتى انا حبيبه والله. صافي plaisir. حبيبه واقيلا نسيت البسطام ديالي. كيفاش زعما هاد القهوة اللي قرقرنا شكون اللي غادي يخلصها؟ بغيتي نخلصها انا ولا؟ اجي لهنا اجي. كما كتعرفوا اكبر حاجة كتشفر هي التليفونات والسيكان. كاين شي وحدين كيمشي ليه التليفون داير 6000 درهم، كيجي كيقول لك ها العرض ديال الايفون لا بغيت ديوه، كيرجعوا لي النوامر. اش من نوامر اودي غيكونوا عندك؟ قلب التليفون ديالو كتلقى التليفون عامر غير بالنوامر ديال البزناسه والمخلويطين. واحد المثل كيقول ما كيشفرك غير اللي يعرفك، ولا تشفرات لك شي حاجة دور غير بجنابك يديوه لك غير صحابك. واحد الموضة دابا ولات كلشي ولا داير الكاميرات ديال المراقبة، سيد تلقى عنده محل ما فيه والو حتى هو قال لك الكاميرات، اش غادي يشفروا ليه الله اعلم. بلي غيزيدوا شوية وتلقى مول الفراشات حتى هما دايرين الكاميرات. ولكن اللي كنساوه ان كاينين شي شفاره ما كيشدوهمش الكاميرات، يضربوا الضربة الصحاح ومن تما ليه.